نحكي عن آخر سكشن في اللنج اللي ريليتد لبعض الكونجنتال anomalies، وحنحكي later on عن pulmonary hypertension، وآخر شيء حنحكي عن الأزمة بهذا السكشن. واحدة من الموست common lesions أو خلينا نحكي الأنوماليز اللي بتنشاف في الانترا يوتيراين fetal death أو حتى كمان still birth هي pulmonary hypoplasia، بالذات لما تكون bilateral involvement of both lungs by hypoplasia. ممكن تكون الليجن سيمتري، ممكن تكون single lobe involvement by hypoplasia. الأساس إنه هذه الهيبوبليزيا ما بتكون جاي لحالها، ممكن تكون جاي معاها diaphragmatic hernia أو حتى other anomalies خاصة اللي involving the diaphragm. وممكن الواحد يتنبأ بوجود pulmonary hypoplasia من وجود oligohydramnios عند البيبي in utero. في عندنا برونكيال اتريزيا مع مال ديفلوبمنت للبرونكس بحيث انها تكون اتريتيك، نيومن ما يكون عندنا بروبر نيومن. هذا الحكي اللي بيخلي عندنا سيكوستريشن للاير وانترابمنت للديستال بارت من البرونكس. في عندنا واحده كمان من الكومن ليجنز اللي بيجي فيها البيبي او حتى كمان ليتر اون ادلت لايف، ريكرنت انفكشن، سبدوريشن، ابسس فورميشن. بيكون السبب الرئيسي في عندنا سيست لاين باي ريسبيراتوري ابيثيليوم، لا بيكون اتاج مع التراكيا او البرونكس او حتى كمان near by the bronchioles، فهي كأنها عبارة عن accessory bud. تمام. فبالغالب لما بدناهم surgical resection كونها بالآخر بتكون common source of recurrent infection. في كمان واحدة من الموست common anomalies اللي بتنشاف اللي هي bronchopulmonary sequestrations. ممكن تكون هذه inside the lung substance وهي بنسميها intralobar، أو بتكون برا اللنج يعني في الثوركس، أحيانا في الميديستاينم، وممكن تكون على شكل كبرزنتيشن في الإكس رايز على شكل lung mass، بس هي بتكون definitely external، بنسميها extra lobar، بتكون برا اللنج parenchyma. The presentation recurrent infection كونه بالآخر في عندنا portion من اللنج that does not communicate مع بقية البرونكيال tree. البلد سبلاي بتكون له سيبريت، بيجي بلد سبلاي من الأورطة، فهذه المنطقة أو هاي السيكوستريشن رح تضل لها بلد سبلاي منفصل، لكن ما في عندها communication مع بقية اللنج parenchyma، من بخليها إنها تضل في عندها common site للsequestrations، للmucus secretions، secondary abscess and infection is very common في الsequestrations. في عندنا كمان entity اللي هي الاتليكتوسيس. هي فكرتها previously بيكون normal let's say lung parenchyma، previously بتكون inflated أو حتى بتكون عاملة incomplete expansion. اللي عندنا بصير المنطقة هاي من البارنكايما بتصير بالآخر فيها كولابس، بمعنى إنه بطل في عندك أنت aeration لهاي المنطقة، ما بيكون في عندنا proper oxygenation. هذا الحكي بيخلي يصير عندنا هايبوكسيا وأجين secondary infection. في أكثر من كوز لهذا الكولابس، لا بيكون compression، لا scarring، fibrosis، لا بيكون في عندنا فعليا في عندنا developmental anomalies أو fish cell fat، أو بيكون في عندنا هي most هي obstruction. ف to start with لما نحكي احنا عن obstruction for example في عندنا هون في foreign material، في cancer، في whatever، فهذا الobstruction حيخلي عندك sequestration للميوكس، وبالتالي احنا عندنا اللي بده يصير انه الاير distal للobstruction بده يصير له kind of resorption. تمام. البلاد فلو بضل intact. هذا الحكي بيخلي عندنا يصير في collapse لللنج parenchyma. كيف الواحد ممكن يحزن underlying pathology من الجهة اللي بيصير لها shifting للميديستاينم. الميديستاينم will be shifted toward the athletic lung في الحالة اللي بيكون فيها الكوز obstruction، فزي كأنه هو بيكون shifted بنفس الاتجاه. تمام. الحالة الثانية اللي بيكون فيها compression، مثلا بيكون في البلورا فيها blood، فيها fluid، فيها هواء، الديافرام بيكون somehow في تيومر عم له دفش لفوق شوي. في هاي الحالة الميديستاينم will be shifted away from the affected lung. فهذه واحدة من الشغلات اللي ممكن تميز لك الكمبريشن اتليكتس عن obstructive type of اتليكتس. في عندنا الكونتراكشن، هذا النوع اللي بنسميه احنا cicatrization او بنسميه احنا irreversible type. بيكون في عندنا هون اللنج نفسها is fibrotic. هذا الحكي بيخلي اللنج ما عندها قدرة تعمل اكسبانشن بالطريقة الصح. فالفكرة انه حتى مثلا مع الاسبستوز، مع الاكسبوجر للاسبستوز، مع الفايبروسس اوف ذا بلورا، اجين هذا النوع الفايبروتيك تايب بنسميه احنا contraction اتليكوزيس، بيكون عندك irreversible والهول لانج بتكون في هاي الحالة contracted. المايكرو اتليكوزيس في هاي الحالة بيكون في عندنا kind of let's say diffuse kind of
airless fragments من اللنج برينكايما. الاساس انه بيكون في عندنا kind of surfactant production بالطريقه الصح، لا بيكون lost، لا بيكون عندنا احنا premature baby. ف الريسبيراتوري ديستريس سيندروم اللي بتكون في النيونيت هي فعليا عباره عن loss of surfactant، فبيخلي احنا عندنا kind of micro athleticism بحيث انه عندك uniformity بيكون في نفس اللنج all over the lung، بيكون في عندنا صار في collapse في الايرويز. هذا النوع احنا بنسميه مايكرو اتيليكتسيس. هي فكريا يعني فكره الاتليكسي فكرتها انه عندك انت ما في اريشن بالطريقه الصح لللنج برينكايما لسبب او لاخر، obstruction contraction، ما بيكون في عندنا في اريشن، بصير في كولابس الفراجمنت اللي بتكون افكتد، وبضل عندنا البرفيوجن بالطريقه الصح. نحكي عن بعض الفاسكولار انوماليز اللي بتكون في اللنج. في عندنا pulmonary edema. مبدئيا البلمونري إديما مثل ما بتعرفوا هي أنواع كثيرة، سواء increased hydro pressure، overload من renal impairment، فيش عندنا oncotic pressure عشان في nutrition، فيش albumin، في liver cirrhosis، في lymphatic obstruction، في diffuse alveolar damage من endothelial damage، في عندنا let's say pneumonia. البوينت انه في عندنا كثير causes، في for example overdose من بعض الميديكيشنز، الناس اللي في هاي اتيتيودز. فالبوينت انه في عندنا كثير اسباب للبلمونري اديما. من اهم الشغلات اللي تميز الاديما انه هي اللي بتكون بدايه في الانترستيشيوم بعدين بتصير انترا الفيولر. فكرتها بروتين سكريشنز بتكون مينلي في الانترستيشيوم وانسايد الالفيولر سبيسز. على اللونج رن لما عندنا كثير chronic congestion this will lead to heart failure cell، واللي هم الهيموسيدرين laden macrophages اللي بيكونوا inside الالفيولر سبيسز. واحدة من الشغلات كمان اللي كومنلي ما يفيد تو إديما هي الإمبوليزم. فالبلمونري إمبوليزم اللي هو واحد من الكومن سورس لها في over 95% of cases هو deep venous thrombosis، وهو زي ما حكينا very common في hospitalized patients اللي بيكونوا bedridden. فاللي بيصير عندنا بهالحالة pulmonary artery occlusion by clot. طبعا البوينت انه احنا بنحكي عن the most common source للإمبوليزم هو الثرومبس formation. ومتذكرين اكيد انتم الفيرتشاوس رياد اللي بيحكي عن الستيسز والهايبر كواجوليشن والانفيرير انجري، كلهم مع بعض بيساهموا في موضوع البلمونري امبوليزم. الستيسز زي اللي عندهم فور اكزامبل موربيد اوبيزيتي، عندهم هارت فيلر، اللي عندهم هايبر كواجوليشن لايدن ميوتيشن، بريجنانسي، بياخذوا او سي بي، اللي عندهم انفيرير انجري من هايبر كوليستروليميا، من دايابيتس، ياتروجينيك. فاسباب كثيره بتؤدي للامبوليزم في البلمونري سيركيوليشن. الريسك فاكتورز اللي قدامنا يعني اشياء برايمري، اشياء سكندري زي الهارت فيلر، الكانسر، زي ما ذكرنا الاستروجين، الاو سي بي، الامبولايزيشن، فاكتور 5 ميوتيشن هي لايدن ميوتيشن، بروثرومبين ميوتيشن، البروتين اس، البروتين سي ديفيشنسي، اسباب كثير بتؤدي للبلمونري امبوليزم. بنعرف احنا ايش اللي بيهمنا حاليا. سو وات يكون عندنا صار في امبوليزم في البلمونري سيركيوليشن. تو ستارت وذ هذا الحكي بدي ازود البريشر. تمام. اول شغله ميكانيكال بلوك بالدرجه الاولى، انه في مور ريزيستنس للفلو. في عندنا كمان من البادي سبازم اللي راح يكون عندنا عشان تعرفوا في ريليز لكثير من الشغلات زي ثرومبوكسين A2 زي السيروتونين، اشياء كثير قبل البادي سبازم. هذا الحكي بده يخلي يصير في اسكيميا. طبعا الفكره انه اللنج زونز اللي بتكون في عليها اتيليكتسس بصير عندنا ديكريز بيرفيوجن عليها. كمان البوينت الرئيسيه هذا الحكي بده يخلي عندنا somehow right to left shunt. هذا في الحالات اللي بيكون فيها مثلا فور اكزامبل فينومين اوفال، او بيكون في عندنا في اي اس دي او بي اس دي. والبوينت انه احنا بنحكي عمالنا عن كونديشن ما بيكون بس له الامبليكيشن على مستوى اللنج بحد ذاته، برضه اكيد هذا الحكي will lead to involvement للهارت بطريقه او باخرى. سو لما نحكي احنا عن مورفولوجي احنا بنحكي عمالنا وين الامبوليزم موجوده، قد ايه حجمها. لما تكون سدل 10% of cases بيكون fatal outcome، او ممكن يفوت باكيوت كوربالمونال واكيوت هارت فيلر وما نلحق البيشنت. لما تكون سمولر في around up to 80% بتكون silent. الشيء اللي بقول لك كمان بيساعد في الموضوع كيف وضع السيركوليشن، هل هي في enough circulation، في good circulation، وممكن بالاخر احنا يكون عندنا في الاوتكم هو hemorrhagic infarction without any let's say proper necrosis في اللنج.
لما يكون في عندنا في bad circulation، وهذا الحكي بده يؤدي الى، بالمناسبه احنا بنحكي bad circulation بنحكي عن systemic circulation، تمام؟ انه اللنج لها تو بلاد سبلاي. فاذا بنحكي عملنا انه في بلاد سبلاي كفايه، الاوتكم حيكون جاست هيموريج، pulmonary hemorrhage. لكن لما احكي عن hemorrhagic infarction، يعني قصدي انه في عندك البلاد سبلاي الثاني اللي جاي من الاورطه مش حيجيب بلاد سبلاي بالطريقه الصح، فديس will lead to infarction في المنطقه، وراح يكون hemorrhagic infarction. وبتعرفوا كمان انه اكيد مع الجرافيتي اللي هو اللوبس هم اللي افكتد مور كومنلي، وبالغالب بتكون مالتيبل ليجنز اكثر من 50% من الحالات بيكون اكثر من سبوت للليجن، واللي عندهم مره واحده بيصير في حيصير عندهم مره ثانيه مره 10 around تقريبا 30% of cases. هي الريكرنسز واللي to pulmonary hypertension subsequently chronic pulmonary. فالاوتكم راح يكون على اللونج ران من كثر الكومبليكيشنز المتوقعه. تتذكروا كمان الويدج شيب اللي بيكون عندنا الايبكس تبعت اللي هو toward the highness، هو اللي بيكون مكان الفيزل اللي عامل occlusion. It's very evident بعد 12 ساعة تقريبا، من 12 ل 36 hours later on بتصير very evident في الايميجينج. أولها بتكون red، بعدين طبعا they will turn into later on in life طبعا بتصير محلها scar formation بتصير white color. تحت الميكروسكوب هي hemorrhagic infarction. There is infarction involving كل تقريبا السيجمنت من alveoli من bronchioles حتى كمان the blood vessels كلهم بيكونوا involved by hemorrhagic necrosis. في البي اي في المورفولوجي اولها بده يكون عندنا في let's say pale، لانه بيكون لسه بعده بده يصير عندك بعدين الديستركشن في الار بي سيز، بعدين بصير تكوين الهيموسيدرين، later on بده يصير زي ما حكيت قبل شوي fibrous replacement، فبالتالي it will turn to white gray in color. later on this will lead contraction في المنطقة اللي صار فيها الامبوليزم. الامبولاي most commonly السورس تبعها ثرومبس، بس ضل في عندنا amniotic fluid كمان واحدة من السورسز، الاير امبوليزم اللي هو نيتروجين جازز، septic embolization bacterial vegetations، تيومر من الكانسر، ممكن يكون كمان فات امبوليزم، فبالتالي اسباب كثير للامبولاي. المحصله النهائيه لهذول الناس انه عندهم بده يصير على اللونج ران diffuse alveolar damage، واكيد subsequently ممكن to involve of course الثرومباي اماكن ثانيه، زي البرين زي lower extremities، ومعاها طبعا 80% mortality rate هذول الناس. هي مثال على امبوليزم mainly amniotic fluid embolism موجودة ب pulmonary circulation inside pulmonary circulation. زي ما بنعرف احنا طبعا اكيد عشان documentation لما نلاقي احنا fetal parts من زي ال squamous epithelium زي اللانوفو here we can document the amniotic fluid embolism at that time. احنا فاهمين شغله كثير مهمه انه على اللونج ران بده يصير عندنا pulmonary hypertension من الريكرنسز للبي اي، بس طبعا keep in your mind انه مش بس الريكرنت بي اي هي الكوز تبع البulmonary hypertension. فالبulmonary hypertension which means انه يصير عندنا increase في الريزيستنس في الفلو through the pulmonary circulation in form of increase the vascular thickening, increase the vascular resistance by many causes. For example, hypoxia in the alveoli due to whatever obstruction, emphysema, in the high altitude, interstitial lung disease, fibrosis, acute or adult respiratory distress syndrome. In case of, let's say, pulmonary embolism, in cases of drug toxicity or overdose by some medications. بكل الأحوال إحنا عشان نعمل to make the story short ممكن نحكي إنه في عنا primary وفي عنا secondary causes للpulmonary hypertension. البرايمري causes هم يعني بشكله خلينا نحكي بعض الحالات توصل في عنا up to 70% of cases بيكون في عنا entity اسمها plexiform pulmonary arteriopathy, which means there is abnormality in the same vasculature of the pulmonary circulation. Also, in 50% of cases, also there is thrombotic pulmonary arteriopathy or veno-occlusive diseases. The other conditions اللي هم بيكونوا, let's say, related to the lung in form of chronic hypoxia in high altitude, in cause of pneumoconiosis,
recurrent thromboembolism, chronic interstitial lung disease, COPD, which is obstructive lung disease, in case of septal defects, mechanical obstruction, in case of tumor like atrial myxomas. So سواء المشكلة كانت هي lung or كانت vascular disease زي الروماتويد arthritis or vasculitis أو حتى cardiac causes كلهم راح يكونوا secondary causes للpulmonary hypertension. الشيء المشترك فيهم زي ما حكينا إنه تقريبا بتصير عندنا الpulmonary pressure توصل حوالي 1/4 of the systemic pressure. الإديوباتيك أو البرايمري كوزز موست كومنلي بنشوفها في الميدل ايج فيميلز وحتى كمان في الصغار في السن. القصة الرئيسية إنه بيكون في عندنا إحنا mainly الفاسكولار وول very hypertrophied mainly intima and media hypertrophy. so بيكون الفيزل very spastic. هذا الحكي طبعا بده يؤدي subsequently إلى endothelial dysfunction وبالتالي stasis وهذا coagulation and so on الcomplications المتوقعة من الهايبرتنشن. The secondary causes هو mainly vasoconstriction of the arterioles لأنه بيكون في عندنا hypoxic induced response. So بهاي الحالة إذا بنحكي إحنا عمالنا إنه this depends على المنطقة اللي بتكون affected، أوكي؟ أو المنطقة اللي بتكون supply. البوينت إنه نحكي إحنا عمالنا عن إشي بده يكون عامل involvement لكل اللنج parenchyma لكل الارتريولز. This will lead subsequently إنه يخلي عنا increase في الارتريال blood pressure. وحكينا بعض الأمثلة اللي إلها secondary بالذات recurrent pulmonary embolism مع الحالات cognitive tissue disease, COPD, interstitial lung disease, cardiac causes زي حالات left to right shunt، زي حالات mitral stenosis، atrial myxomas، أشياء كثيرة. So يعني لو نخلي إحنا بالآخر عنا يعني بغض النظر عن البرايمري etiology المين insult اللي راح يصير في عنا واللي هيعمل برضه كمان هذا it will add to the vasoconstriction غير موضوع الهايبوكسيا وموضوع الفاكتورز اللي هم يحصلهم ريليز زي الانdothelian overproductivity. This will mainly lead to endothelial dysfunction with loss of many mediators زي NO والPGI2 اللي هيقدر الفاز dilatation will be lost, increase endothelian so more vasoconstriction, more release of the growth factors that will induce smooth muscle hypertrophy وهذا الحكي طبعا بيؤدي برضه كمان ل ECM deposition so this will lead to intima and media hypertrophy. وسبسيكونتلي زي ما حكينا المين ميكانيزم هي انه يصير لنا vasoconstriction في الايرويز. خلينا نركز شوي على المورفولوجي اللي راح تنشاف مع البulmonary hypertension. this depends على size. مثلا for example في الارتريولز لما أدق شيء راح يكون عندنا medial hypertrophy. The membrane of the arterioles will be thickened and duplicated, so this will lead to kind of hyperplastic arteriosclerosis. The medium size mainly بيكون فيهم intima and media thickening, and the large elastic arteries بيكون فيهم mainly atheromatous plaque deposition. هذا المنظر في arterioles اللي احنا بنسميه hyperplastic arteriosclerosis which is kind of concentric and lamellar elastic membrane proliferation and also intima thickening. نحكي شوي عن بعض المودلز of treatment للبرايمري pulmonary hypertension أو في ناس بيحبوا يسموه idiopathic pulmonary hypertension which is primary pulmonary vascular sclerosis. بكل الأحوال بدهم kind of vasodilators زي NO, calcium channel blockers, prostacyclin IV, endothelin receptor antagonists يعني الشغلات اللي بتخلي عندنا يصير more dilatation and decrease in the vasoconstriction. بالنسبة لل COPD as indicated in also ممكن تكون as underlying pathology للpulmonary hypertension أو ممكن تجي in early causes زي ما حكينا زي ما أنا عدينا في المحاضرة السابقة بعض lesions اللي هي بتختلف عن الريستريكتيف. حكينا عن البرونكيتس والبرونكايتس والإمفيزيما. بدنا نركز اليوم شوي كمان على الأزمة. أوكي زي ما حكينا إحنا الإشي اللي بيجمع كل COPD إنه ال FEV1 بيكون reduced. أوكي والريشيو بين ال FEV1 للفورس باتري كاباسيتي كمان will be reduced.
البوينت الرئيسية إنه كثير من الكونديشنز اللي بيكون فيها kind of narrowing of the airways هون بيكون عندك البرايمري obstructive etiology، إنه الايرويز بيكون فيهم obstruction، سواء بنحكي عملنا عن mechanical obstruction أو بنحكي عملنا عن anatomical and histological obstruction. في بعض الأحيان بيكون في عندنا زي حالات الإنفيديما لما تروح للإلاسيك ريكول of the alveolar cavity this will make reduction in the recoil capacity of the lung. أنا هون بدي بس هيك أنا السي أو بي دي لازم كملتها أنا بالأزمة، بس حبينا نحكي عن بعض هيك ننوع شوي، نحكي على البون الهايبرتنشن وعن بعض الأنوماليز، وأرجع باك مرة ثانية للسي أو بي دي ونحكي شوي عن البرونكيال أزمة. إيش تعريف الأزمة؟ هي عبارة عن episodes of hypersensitivity reaction involving the bronchi. طبعا their stimuli are implicated، وهاي الإبيزودز بتكون reversible وممكن relief ب spontaneously أو حتى مع الميديكيشن. البوينت إنه في عندنا إحنا هون type 1 hypersensitivity reaction لكثير من الشغلات اللي بتكون as extrinsic antigens. هذا الحكي most commonly ممكن إحنا نصنف في هاي الحالة اللي هي اسمها atopic asthma، واللي هي بتكون mainly لو هدول الناس عملنا لهم إحنا blood film أو سي بي سي حنلاقي في إيزونوفيليا، حنلاقي عندهم الاي جي اي الليفل تبعه كثير عالي. هو mainly بيكون عندنا الريسبونسفنس راح يكون mainly T helper 2 for positive mediated hypersensitivity reaction. في بعض الأحيان بيكون occupational من الإكسبوجر for example للأسبرجيلس، ففي بعض الإنتيتي اللي اسمها allergic bronchopulmonary aspergillosis هذه بتكون in this way هو occupational exposure هو اللي عامل هذه الهايبرسنسيتيفيتي reaction. التصنيف الثاني اللي هو هذاك سميناه extrinsic. الانترنسيك اللي هي non immune، هذا النوع اللي بيكون معاه there is no A to B no eosinophilia no increase in the IgE level. okay. بعض الأحيان بيكون في عنا زي ما قلنا for example في تصنيف ثاني بتكون برضه هو underlying pathology، زي مثلا أحيانا بيكون exercise والstress والcold هو underlying pathology، أحيانا بعض الميديكيشن زي الأسبرين عشان بيكون glucotrain C4 productivity، أحيانا بيكون بعض النيتروجين أوكسيد بعض الجازز بتكون very irritant with underlying cause so some inhaled gases، احيانا بعض الانفكشن زي الريسبيراتوري سينشال فيروس اللي هو اكثر شيء بيكون في الصغار في السن، اللي بيؤدي لسي هيلبر 2 اكتيفيشن وسايتوكاينز اكتيفيتي بزياده، وبالتالي ايزنفريك انترفيت للبرونكيال وول. صار بشكل عام لما نحكي احنا الازمه حنحكي عمالنا على اذا احنا قادرين نحكي انه فعلا هل هي اميون ميديتد اللي هو الاكسترنسك اللي بيكون فيها A to B مع ايزنوفيليا واي جي اي، ولا هي نون اميون تايب اللي بيكون فيها ولا شيء من الفيتشرز تبعت الاكسترنسك. البوينت الرئيسية زي ما حكينا إنه بيكون في عنا إحنا صار في أكثر من شغلة تعمل لك في الآخر برونكو كونستريكشن، تعمل لك برونكو سبازم. منها فور إكزامبل إنه هذا الأنتيجين بيخلي عنا فور إكزامبل بيجر ستيميليشن، بيخلي المات سيل تعملنا اي جي اي برودكتيفيتي، وبالتالي عندنا الاي جي اي يعملنا هيسترين ريليز. ممكن كمان يخلي عندنا كثير جاب سبيس بين السيلز هذا الانتيجين فور اكزامبل والسايتوكاينز بتاعت التي هيلبر 2، خلي عندنا في وايدنينج للجاب جنكشن بين الابيثيليال سيلز. سو الفكره الرئيسيه احنا بنحكي عمالنا عن البرونكو كونستريكشن هو الالتيميت اوتكم باكثر من طريقه، من ميدياتور ريليز، من جاب جنكشن permeability vagal stimulation، ومن الميدياتورز اللي هم هيطلعوا بالماست سيل. ممكن نقسم احنا الاتاك او الفيز تبع الازمه هو duration لحد تقريبا نص ساعه على ساعه الاولى نسميها early او ممكن نسميها humoral. اوكي، ممكن نسمي الفيز الثاني اللي بيكون late اللي هو cellular اللي هو بعد تقريبا 4 to 8 hours. كيف بيكون الريبريزنتيشن في كل فيز؟ المين ريبريزنتيشن بيكون في عندنا على شكل برونكوسبازم وبرونكو كونستراكشن بالدرجه الاولى في الايرلي فيز لاكثر من طريقه. فور اكزامبل نعرف ان اول شغله الهستامين ريليز اللي بيخلي عندنا في permeability، نعرف انه في عندنا كثير من البروستاجلاندين زي البروستاجلاندين E2 بالذات والF2 والD2 بيؤدي ل bronchoconstriction at the same time dilatation، بالتالي edema، بالتالي more constriction للايرويز. كمان في عندنا الباف من الذكرين بيعمل اكثر من شغله، منه بيؤدي برضه كمان لتحفيز انتاج الهستامين، وبرضه كمان الماست سيل اكتيفيشن هي راح تكون المين بلاير بهذا الفيز.
الليت فيز مينلي بيصير عندنا هون اكثر الايفكت على الابيثيليوم، مور دامجينج ايفكتس من خلال برضه كمان برودكتيفيتي لاشياء كثيره زي الاندوثيلين والان او. بيكون بين هون الانفلاماتوري سيلز مع وجود الايزوفيلز بالذات مع الميجر بيسك بروتين اللي حطلع لنا اياه اللي حيكون اجين توكسيك للابيثيليال سيل. سو في عندنا هون مينلي راح يكون المانيفستيشن على شكل ابيثيليال ديستركشن بهذا الفيز. من ناحيه مورفولوجي يعني هو بالغالب بيكون clinical diagnosis، بس لانه بيكون بالغالب في good activity for some sputum وبالذات او situations لما تكون موجوده في الفوكس بتكون thick and kind of gelatinous وبتكون very thick blogging عن الفوكاي. ففي عندنا شغلات ممكن الواحد يعني يحذر انه هذه البلوج تبعت ازمه وجود الايزوفيلز chocolate laden crystals هلا بشرحها لكم شوي. وفي عندنا كيرشمان spirals which is the shedded epithelium بيكون عامل على شكل weird. الشوكولاتة laden crystals هم عبارة عن crystals بيكونوا موجودين بيكون شكلهم needle like crystals بيكونوا برضه كمان في السبيوتم. لو أخذنا إحنا بايوبسي من الوول تبع البرونكيال وول حلاقيه very congested أو let's say hyperemic، في إديمة، في كتير inflammatory infiltrate mainly eosinophils، برضه كمان حنلاقي في lymphocytes، حنلاقي الجوبلت سيل والسبميوكوزال جلاند عاملين هايبرتروفي، في عندنا نيكروتيك epithelial cells وفي damaging events واضح كثير في الابيثيليوم. وفي عندنا تحت البيزنس الزين يبلش عمليه الفايبروسس اللي حيبلش يعمل ريبير بروسس وبرضه كمان along with smooth muscle hypertrophy. هذا الثيكنس اللي بده يصير في الهول واولها بده يكون من الانفلاميشن والاديما، على اللونج ران بده يصير عندنا من الفايبروسس ومن السموث muscle hypertrophy. هاي فكرة اللي هم الكريستالز شاكوتيدين كريستالز، وهذول بالاخر الايزوفيلز اللي ممكن يكونوا شدد من مع السبيوتم والابيثيليوم بيكون عامل ويلنج زي ما حكينا ابيرنس هم الكيرشمان سبايرلز. again inflammatory cells mast cells eosinophils اللي كلهم بيكونوا في البرونكيال وول. في اليومين احنا بنحكي عمالنا عن المين ايرويز بنحكي عن البرونكاي. هذا الوول تبع مريض ازماتيك هذول الحمر كلهم ايزوموفيلز. في عندنا الابيثيليوم هون مش كثير واضح النيكروسس بس واضح انه هو فيري ثيكند. بصير في عندنا زي ما حكينا تحت الابيثيليوم في هاي المنطقة kind of fibrosis collagen fiber deposition. هذا الانفلاماتوري انفلتريت اللي بيكون زي ما حكينا rich in eosinophils. So هذه الكاشمان spirals اللي هي the shedded and necrotic epithelial wheels بتكون evident أحيانا في السبيوتم أو أحيانا بالبرونكيال لافاج لما نسحب إحنا secretions من البرونكاي. So clinically زي ما حكينا هو بيكون الأزمة بنحسها clinical لما يكون في عندنا episodes بتروح تيجي هاي الأتاك من dyspnea and wheezing المريض مش عارف ياخذ inspiration وحتى كمان expiration. So الويزز هاي زي الزامور نسمع تصفير في صدره during the inspiration والexpiration. اللنج يعني ممكن تعمل entrapment لبعض الهواء لأنه هو الهواء بفوت يمكن لكن الصعوبة حتكون إمتى من الإكسبيريشن إنه عندنا بصير airways obstruction من plugging by debris and mucus وهي بالغالب بتكون زي ما حكينا المدة الزمنية تتراوح من 1 to 7 hours حسب إذا بنحكي عن early phase أو بنحكي عن late phase. واحيانا بتوصل الموضوع الى severe status asthmaticus اللي هي بيكون فيها اكثر يعني long standing episodes من الديسنيا وشربة البريث اللي هي must relieve spontaneously ممكن تحتاج لادميشن على الاي سي يو. So هاي منظر lung فيها kind of hyperinflation زي ما حكينا هي بالاخر obstructive lung disease اللي هو يعني في دخوله ممكن نلاقي شوية ممانعة بس المشكلة الأعرف إمتى لما بيصير عندنا exhalation. فكيف النيورمال إنه هي ميلي الفوكس بصير فيري ثيكند بأكثر من شغلة منها إديما inflammatory cells بالذات الإسموفيل سموث ماسل هايبرتروفي سبميوكوزال جلاند هايبرتروفي واندفنتلي كمان لأنه في المكان اللي بده يصير فيه دمج نيكروسس في الإبيثيليوم بده يصير في عندنا سب إبيثيليال فايبروسس. هيك أنا خلصت معاكم كل اللنج chapter.